تعال، ايش قلت لكم قبل يومين؟ مو قلت لكم راح تشتعل الدنيا باليوم وباكر؟ انا اشوفكم، هذا ذاك اليوم كانوا يشدون بيهن. شوف حجي، شوف، هاي ذاك اليوم صورت لكم اياني الشاشات اللي كانوا يشدون بيهن. باوع، وذيك الحفلة جوا، راح نحاول ننزل هيك نطب من بيناتهم ونفوت جوا. وقفوا، بعد ما راح اسمعكم، حاولوا انتم تسمعوني. شوف الشعب شباب، كتل كتل على ابو الحلاوة يا ولد. هذا الصندوق قاعد يغني جوا نفسيته هنا. بدر، شباب، هلو، اسمع، مهمتنا بهذا اللايك، مهمتنا نوصل لهناك. Okay، مهمتنا نوصل لي جو. محمد عماد بدا، مهمتنا لازم ذول نخترقهم كلهم نوصل لي جو. Следующую песню, подумал, что уже ادعونا نوصل شباب. Я просто очки целую. Ладно, ну كتل على ابو الحلاوة يا ولد. Независимо от этого поднимем фонарики. Раз, два, три. Александр Степ. امشي عكس العالم، مو مهم، امشي عكس العالم نمشي. ويجي واحد يقول لك الدنيا واقفة على احد. باع الله ايش داب لك، باوع، ده تلاحظ اخي المواطن، ده تلاحظ. تعال خلينا نسوي تشوبي. شو اسوي؟ تشوبي ونشغل كاظم الساهر. يلا. وهلا بلي يلعب تشوبي. ايه. بوم بوم بوم. شباب، راح تشوفون المحتوى ما موجود. Yes yes. قال مهرجان ما جامعة جايب لنا حال. ايش قاعد تسوي؟ يومي اللي سويته انت على حسابه. كل دولة من الدول هنا يلبسون اللبس التقليدي مالتهم. على ارشد والثاني الواحد على هاي. ارشد، على ارشد. كأنك واحد رايح للصيد. والله. طب روح منو او خلني الان. لبس عدل، لبس عدل اخوي. ذنبي يصير اتلثم، والله اتلثم واشغل صدريات حماسية. ما بتحط هاي. ها؟ اذا بدك تتلثم ما بتحط هاي. بشيل لك اياها الاخيرة. والله يمكن. بس شعرك كثير طويل انت على فكرة. شلون؟ شعرك كثير طويل. ايه، تدلل يا شباب. كثير بداية، لازم المرة الجاية تحكي. الله يرحمه جد ابو حسين، طلعت اشبهك، والله طلعت اشبه جدي، قسم بالله بهالشمال. لازم تضبطها، لازم تضبطها. اليمن وين اليمن؟ عز الله احرق لك شتين هسه. العرب اصل العرب. طلع. شوف شوف شباب، هذا اليمني هنا شباب، هنا مصر، بس شنو لابس الشماغ الاردني. انا لفيته سويته تشراوي هاي مال الصيد. وانا بمثل السودان. السودان والله شراويه شباب، يطلعوا للصيد هم يسوون هيك، انا سويته. هسه لو عملت هيك ضغطت عليك. ها. ضغطت عليك تصوير والله. ها، طيب مجال، خلينا نفترها مثل جدي الله يرحمه، عافية حتى يسوي له ابو شوارب. تخيل اسمه. قاعد يم الشيوخ انا اليوم عمي، والله قاعد يم الشيوخ. باع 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 الشيخ فيومي، باع الشيخ. عطها لكزس، عطها لكزس، عطها لكزس. عمر، ليش ما لابس شماغ؟ لا، هذا بيشتغل عندي بس. على فكره انا مو هذا جبته ترى، تدري؟ اي بعرف، اي. يلا عادي، هو اختلاط ثقافات صار. ليش هذا؟ عشان غامق، ليش؟ شوف بقى، اشوفكم الفرق بين ثقافتنا. بعيوني حمر نايم بال6 وهذا دقلي بال9، شايفه بعيني الفرق بين العربيه والروسيه. لا داخل انا طلعت الثقافه الروسيه. انت شوف بس، شوف شوف الفرق بين الثقافه سنتيمتر واحد. ده شو سنتيمتر؟ شنو هاي؟ سنتيمتر واحد فرق بين ثقافات حبيبي والله.